يلا بلاعيمي صوتي راح بح. انت حتى بتكلمين عن صوت شبح؟ ايه بصوت عالي لازم تصرخ. ميرسي. شهادة ياسر. عزيز. انتم بزاف. عند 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 ياسر تاعنا. ريم. عند سهيلة بالمنطقة نحبكم ياسر. merci beaucoup. merci ياسمين. انا نقرا لك نبيلة الرحماني. ان شاء الله تكون هذه المرة بالتوبة. top. سلامي احلى ايهاب وسوكا والقمر حنان. نبيلة من ميرسي نبيلة. كنحبكم بزاف. كمان كنبغيكم. كنبغيكم. OK ما بعرف غيرهم صراحة. OK ما please ما تزعل من نسيم، نحن نحبك في Tunisie، ونسيم يحبك زيادة ونحبك زيادة زيادة ونحبكم مع بعض. مع مع بعضكم يعني مع بعضكم. ايه اكيد انا بحبه كثير نسيم، ما بزعل منه ابدا. تحية لميسا. ميرسي ميسا. مروان انت شخص جدا صادق وقلبك كبير وكل شيء بقلبك على لسانك، وهذا الشيء اللي حببنا فيك على طول، وخليك هيك ما تتغير. thank you رندا. انت وهايدي عندكم جمهور كبير في كردستان، خليك دائما مع بعض، غني شيء تحب. سلمي على الكل. الكل سلمي على الكل، ما بعد تقول كردستان. بس قول كردستان. قول كردستان. سلمي على الكل، ما بعد تقول OK كردستان. thank you كردستان، بس ما بعرف مين شو غني. كردستان العراق يعني. مروان please. يا هواك في دمي يسري، في دمي يسري، مالي سواك والله يا عمري، والله يا عمري. كل ال comments. thank you. حنين بن حنين من تونس. حنين من تونس. مروان please لا تزعل من نسيم، احنا جمهور بنعرف قد ايه بتحبوه، احنا بنحبوك برشا وبدي منك تغني معه لصابر. OK ده عز الحبايب. يهون الليل وسهر الليل واحزاني يا لله يا لله، لو شفتك لو بست خدودك لو مرة يا لله، نحس بروحي طير وطاير في العالي يا لله يا لله يا لله. نحبكم برشا، قولوا نحبكم برشا. جوليا oui نحبك يا مروان، نحبك يا مروان، شد حيلك نبيك للاخر، خليك انت وعلي مع بعض. اهدي اغنية لجمهور السعودية، الجوهرة من السعودية. تحية كثير كبيرة للمملكة، ميرسي كثير جوليا. بدنا نغني للسعودية. غنوا شيء خليجي. غنوا السعودية. بلش لشيء انه هي بتدي وياك. مشتاق لك بدي اشوفك، زاد الشوق بقلبي كتير، لا تقولي صعب ظروفك، اللي بيعشق ما عنده صغير. مشتاق لك بدي اشوفك، زاد الشوق بقلبي كتير، لا تقولي صعب ظروفك، اللي بيعشق ما عنده يلا وياك. تعالي عندي ما تفل واللي بده يصير. احلى تابلو انت ونسيم. مروان ما تزعلش من نسيم. احلى تابلو انت ونسيم. رهاب جبالي، احلى تابلو انت ونسيم، ربي يوفقكم. مروان ما تزعلش من نسيم، اخوك صغير قلبه نقي، اكيد يحبك، ربي معك. thank you thank you. فديتك حبيبي مروان، بتجنن يا اخويا، انتبه لحالك وركز منيح، بنحبك موت بالعراق، غني اي شيء عراقي. على مود، يلا قول. لا لا. مجد المهندس اللي غنى. أني بعد شفت منك ماني رغبة بعد أحب، أنا عالم وأنت عالم، نلتقي كل صعب. سنين متحمل عذابك، شايل الهم والجروح. كان في طلعت روحي منك، لا تجيني يلا. انت بدرب وانا بدرب، ما نلتقي كل الصعب يا حب يا حب. لا تلب لا لولا لا صعبة الحالة نرس يا حب يا حب. Thank you thank you merci كثير. Okay حمودي جرماني، هيدا هو. رندا احمد، مروان انت انسان محترم جدا وجدع قوي، بنحبك قوي في مصر، خليك دايما مع المصريين وغني لي معاهم على بالي. على بالي. حبيته بيني وبين نفسي وما قلتلوش علي في نفسي، معرفش ليه بيحصل لي لما بشوف عينيك، ما بقتش عارفة اقول له ايه، معرفش ليه خدت عليه، بضعف قوي وانا جنبه وبسلم عليه. على راسي مصر واهل مصر، وبحب كثير، بحبهم كثير لعباس ولدينا ولا لسعد ولهايدي، على راسي بحبكم كثير. Thank you. مروه، مروان ما تزعلش من نسيم، هو يحبك برشا وتوانسه كله يحبوك ويدعموك، قوموا سلموا على بعض وغنوا مع بعض تونسي معكم. تعال ما بدها هالقد يعني، خلص شو. بعد شو بتحب بوس؟ شو بتحب بعد؟ تونس تونس، لا غنوا غنوا مع بعض. ما يعرف ايش؟ غنوا مع بعض. لا لا شو اسمها؟ عز الحبايب. بغيتو ولا كرهتو مكملة في طريق. طب يلا شو؟ شو في لصابر؟ صابر؟ عز الحبايب. شي تونسي. دقيقة يا رافائيل، يا رافائيل دقيقة. اترك دورك لغالة. طب غنيت لي غنية. شو هي أنا؟ قرب. أغنية تونسية غنيت لي، ما نتذكرهاش. هو صابر، صابر بقى. يلا بركي. Okay sorry sorry guys، بركي بركي بعدين. ميرسي مروة، sorry مروة ميرسي. على راسي مروان، حبيت اخوتك وصداقتك مع علي كثير، نحبك بالسعودية انت وعلوش، وكلامك بصف بين خلينا نثق فيك انت كبير، نثق فيك انت كبير مروان بافعالك. Thank you جوانا، thank you، وتحية لاهل السعودية. بشكر اهلك على هيك تربيه واخلاق، واذا انت تعتبر علي خيك، احنا بالسعودية بنشوف انه عندنا مشتركين من السعودية، انت وعلي ضلكم سوا. اكيد يا منال. Thank you thank you thank you. اخويا حبيبي.